كيفك يا مرة؟ يا مرة كيفك؟ كيفك يا مرة؟ اهلين حبيبي. كيفك؟ انقلع من شو انا ما لا؟ انقلع من الغرفة. وين الغدا؟ بدك تطلع من الغرفة ولا لا؟ جوعان بدي اتغدى. جبت لي اغراض لحتى ليك الاغراض ليكن كلهم جبت لك. شلون بدك تتغدى وهلا جبت الاغراض حبيبي؟ امبارح جبت لك رز ومعكرونه على اساس اليوم تسوي لي اياها غدا. وين الجرة؟ قبل يومين جبت لك جرة كاملة. لك الله لا الله يكسر ايديك، الله لا يعطيك العافية، جبت لي جرة هي بتسمى جرة؟ لك شو اسمها؟ لك جبت بادي جارد لفتح هذيك اللي تنفتح الفتحة الحنفية لبين ما فتحتها انكسروا اصابعي، جبت ابو عبده هذا البادي جارد جارنا اللي بيلعب رياضة لحتى فتح لي اياها، لما انفتحت الخرطوم هيك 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 عم يروح، لك الغاز ريحته بتقرف، ما تتذكر معي، هربت على البيت رحت لعند ام عبده، ضليت شميت ريحة جرابات ام عبده مشان كرمال هالجرة بس تتنفس، بعدين كله كان فيها كيلو يا وسخ، قديش انا اخذتها؟ يخرب بيتك ما فيك تفتح جرة غاز؟ لك ابو عبده لك من هيك كل اوضته عم ورا لابو عبده عم يطالع الريحة من كثر ما عم بده يفتح المسواك تبع شو اسمه. ابو عبده ما فيه يفتح جرة بدون مي وجايب لي ابو عبده يشتري. هلا هلا طلع لبرا. بدي غداي وانا جوعان بدي اتغدى. لك بدك روق انقلع لبرا بقول لك. لك من الصبح لليل عم بشتغل مثل الماكينة وجيب لك الاغراض ولا في اكله ولا في شرب. شو كيف بدنا نعيش ها؟ هاي مرة هاي؟ ليكو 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 ما عجبك لك. جوعان يا حبيبتي جوعان. بقول لك انقلع من هون، ما في اكل. جوعان بدي اكل. رون ابر كل برا تحت، سمي الهاري تاكلوا. لك انت شو مرتي؟ بس بالاسم مرتي. بدي اتعشى وبدي اتغدى كمان. جيبي لي الغدا دي. عم بقول لك روح من هون. جيبي لي الغدا، جيبي لي الغدا. خلاص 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 خلاص. خلاص خلاص يخرب بيتك. هاي مو مرة، هاي يخرب بيتك، هاي حيوان مفترس. يخرب بيتك، بدي اشتكي عليكي منظمة إنقاذ الرجل. طولي لي بالك، منظمة حقوق الرجل، طولي لي بالك، طولي لي بالك، طولي لي بالك. جايك. يخرب بيتك مرة، الله يلعنك. منظمة حقوق الرجل، الله لا ورجيك. اليوم ما في عنف ضد الرجال يعني؟ ما حدا اجى ان شاء الله. ها؟ وين حقوق الرجل؟ تفضل ابني، تفضل تفضل. ايش مساويين فيك؟ ايش مساويين فيك؟ مين سوى فيك هيك؟ شو هالعنف؟ يا هاي حيوان مفترس، هاي مو مرة. يخرب طول بيتك. بالك يا ابني، طول بالك، نحن بناخذ حقك، نحن بناخذ حقك. طول بالك، طول بالك، شوف ايش مساوي لبين ما ضربوك. هيك على الفاضي ضربتك هيك؟ لك هاي حيوان مفترس، هاي ما هاي مانها مرة، مانها مرة. بس ولا كلمة، ولا كلمة، ولا شاب ولا كلمة. خلاص. قول لي لشوف ايش سويت لبين ما استخدمت العنف ضد الرجال عليك؟ لك هاي عم تضربني، تضربني من الصبح لليل، مقضيها بتضربني بتضربني بتضربني. يا هاي ما بتمل من ضرب. هاي حيوان، هاي مو انسان، هاي مو انسان. إيه حيوان. احنا مجتمعنا العنف ضد الرجال منتشر، وطالب اني طالب الامم المتحدة نطالع حمله لا للعنف ضد الرجال. لك من الصبح لليل مقضيها بالشغل، من الشغل للشغل، من الشغل للشغل، اخر شيء بيجي على البيت يقول لي انقلع ما في غدا. ايش سويت لبين ما ما سويت لها، ما سويت لها شيء، ما سويت لها شيء. ما سويت شيء؟ لا ما سويت شيء. هلا انتم مو حقوق الرجل؟ إيه؟ بطالب بحقوقي. من بعطيك حقوقك. بطالب، بدي مرة كان بدك مرة ثانية؟ لا لا خلص، بزبطوا لي اياها، خلص ما بدي شيء. نعطيك مرة ثانية. ايه بشرط، ونتكفل جوازك. إيه؟ والتعزية، وإذا تمام إذا تقتلك مرتك إذا تتجوز. إيه؟ مصاريف التعزية علينا. إيه؟ بس نكون الحق عليها مو الحق عليك. ها الحق عليها، لكن الحق عليها. اتصل بها، طول بالك. اتصل بيها، اتصل. اعطيني رقم مرتك. نسيت رقم. 0 0 9 9. طول بالك، واحدة واحدة. 0. إيه؟ 0 5. ايه. ايش؟ لا نسيت، نسيت. 0 9 9. ايه. الباقي بعدين بعطيك. نسيت، ما بتذكر، ما ايوه. بتذكر. دق دق. الو مرحبا، زوجك هون واكل قتلة منك و لا تطلب مني. ايه نحن نبي نعرف السبب ليش اكل قتلة. راحت راحت بيها، راحت بيها، مش عارفين تاكل. على صوتك، على صوته بوجهك. ايوه هاي واحد ما علق، هاي كبيرة، ما يعلق على صورتك الشخصية على الفيسبوك، هاي كبيرة. امبارح علقت لها 20 تعليق. بس ما نحكي. كذابة. بس. تكذب، اكبر كذابة، اكبر كذابة. بس ايه كملي كملي. سويت لها حساب انستغرام. وما يجيب خضرة على البيت للساعة 10 راح ويطلب اكل. بين حلقه راح. لا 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 هي زاد كبيرة، مخترق حساب الانستغرام. رحت بيها، رحت بيها. لا ترى هاي مستاهل، يعني لازم تحشرين رجله ويده زاد. رحت بيها، رحت. ينطيش بالعافية. يا هلا يا هلا يا هلا بزين. ايش نسوي؟ على لها 20 تعليق، ايش تريد زاد؟ ولك طلع، ولك طلع، انت مالك معلق على صورتها بالفيسبوك. علقت. معلق، معلي صوتها بوجهها. هي علقت بالاول، قالت لي ما فيها. ما تعرف هاي المرأة، المرأة حياة. شوف شوف المرأة شوف شو سويت فيني، شوف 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 عيني، عيني هيك صار. شوف. نحن ضد العنف، لكن ايه شوف تعال خليك ضد العنف بس بالاسم منظمة زاد. يخرب بيت هيك عندنا شرط، إن كان مرتك حلوة. عم تخاف من مرتك مو يا عم تخاف من مرتك كمان. ولا أنا بقول لك شغلة، يعني احنا منظمة، منظمة من مرتك منظمة، لكن هناك ببيت المرأة، برابطة المرأة، باتحاد المرأة. المرأة قاعدة تروح على القمر، في شرطة رايحة على القمر كمان. قال لك أني بدك تبهدلنا وتبهدل المنظمة زاد، ياخذوني على السجن، ياخذوني. خلي ياخذوه. المهم انت نام لك يومين، يا نام يومين بالسجن مشان نقول انه العدالة عدالة، خذوه على السجن. تزوجي تزوجي ما تزوجي انا ما والله حطك بالسجن وما تزوجك كمان. قوم. لا ما قوم لا بدي قوم. يزوجني. يلا قوم قوم انقلع يلا. هاي الحقوق الرجل كمان ما استفاد. تفي عليك، تفي عليك. محل في مرأة، نحن نعمل نقدر نعمل شيء؟ مرأة زاد.